ولا اساطير. رح شوف اذا رمز التنشيط رح ينجح معي او لا. طبعا هذا هو، خليني احط حسنا، بوم، تم تفعيل الحساب بنجاح. وهيك اساطير انا قدرت ادخل ل server المطورين بكل سهولة. لا حدا يكتب لي بالتعليقات ما نجحت معك الطريقة، لانه هلا انا قدامكم قدرت ادخل server المطورين بكل بساطة. اصلا حتى شرح ما كان في داعي اني انزل. يا اساطير كل عليك اول شيء انك تروح على جوجل تكتب Free Fire Advanced مثل ما انكم شايفين قدامكم، تدخل على اول موقع. طبعا يا اساطير هلا انا عم بلش معكم من اول خطوة الى اخر خطوة، بس ركزوا معي. ولا يا اساطير مثل ما انكم شايفين حاطين انه الخادم مفتوح من 23/12 راح يسكر ب30/12. فهلا انا نزلت لكم الفيديو باول يوم. هلا لازم تعملوا اساطير تسجيل الدخول اما بجوجل اما بفيسبوك، ما في اي مشكلة. طبعا انا هلا اختاريت جوجل واختاريت لحسابي اساطير، فلازم احط ايميل يكون نشط. وهلا اساطير مثل ما انكم شايفين حاطين شكرا لتسجيل، طلبك معلق، من فضلك انتظر ردنا. فبعدين اساطير لازم تحط تحميل APK مثل ما انكم شايفين قدامكم. لازم انا احط لها تحميل باللون الاخضر مشان يبلش تنزل Free Fire ب server المطورين. هلا حطوا لي جاري تنزيل الملف. وهلا يا اساطير رح اعلمكم كيف تظهروا رمز التنشيط. طبعا كل عليكم انكم تطلعوا من جوجل وترجعوا تدخلوا عليه يا اساطير، وتهانينا راح يحطوا لكم رمز التنشيط. فانت لازم تحط له نسخ يا اساطير مشان اول ما تنزل Free Fire server المطورين تدخل عليها وتكتبها. يعني كل عليك يا اساطير اذا ما كان حاطين لك الرمز تضل تعمل refresh مثل هيك او تحديث اساطير وراح يطلع لك رمز التنشيط ان شاء الله. انا هيك عملت، كل العالم هيك عملت ونجحت معهم الطريقة، بس اهم شيء تنسخ الرمز وتضل محتفظ فيه. ولا يا اساطير راح احط له تثبيت. والله شوف شكله يا اساطير، شكله كتير اسطوري من الصورة. وهلا راح احط له فتح يا اساطير. اوه يا اساطير بس لو تسمعوا الموسيقى منيح والله برجعك لايام Free Fire القديمة. بس طبعا يا اساطير بدك تعمل شي بالاعدادات هن لازم يحطوا لك اياه، فكل اللي عليك انت انك بس تحط له سماح، حط اضغط للبدء يا اساطير. طبعا اول شي بدنا نحط الاسم والخبرة، بعدين بدنا نروح نحط رمز التنشيط. طب ليش سميتوني هند؟ انا ما اسمي هند. طيب يا اساطير هلا راح اتاكد على اندونيسيا، راح احط كمان حسنا. هلا راح اشوف اذا رمز التنشيط راح ينجح معي او لا. ولا يا اساطير راح اشوف اذا رمز التنشيط راح ينجح معي او لا. طبعا هذا هو، خليني احط حسنا، بوم، تم تفعيل الحساب بنجاح. وهيك اساطير انا قدرت ادخل ل server المطورين بكل سهولة. لا حدا يكتب لي بالتعليقات ما نجحت معك الطريقة، لانه هلا انا قدامكم قدرت ادخل server المطورين بكل بساطة. اصلا حتى شرح ما كان في داعي اني انزل. وهلا يا اساطير انا طلعت من ال game وقدرت ادخل على server المطورين بكل بساطة. طبعا يا اساطير مثل ما انكم شايفين طريقة كتير سهلة، بس بدها شوية تركيز، حتى تركيز ما بدها، بدها بس شوية فهم يا اساطير. وهلا انا راح بلش باستكشافات server المطورين، وان شاء الله كل الاشياء الجديدة انا راح انزلكم اياها بالفيديو الجاي. فبشوفوا جديد، والسلام عليكم.